يعني المهم جيتي لكندا بلا باك، بلا niveau. اه، جيت بلا باك وما خلصت حتى درهم، معزز مكرم، كلشي مخلص، الكرا، كلشي. في شهر درت الحديده، درت كلشي، درت، طليت في الوالده. شهر؟ في شهر، في شهر. دابا الناس غيبقى يقولوا بلي خونا واقيلا راه مصوفي في المغرب وعنده اللعاقه. واش عندكم الفلوس ولا انسان عادي شعبي؟ عرفتي نهار، شوف، عرفتي انا نقول لك واحد اللعيبه، نهار كنتي في Black Keris. ياك، ديك الساعة كنت كنخدم وشفت الاخر ديال كنت عوال نجي وما قديتش، كنت كنخدم ب كنتي في مكناس؟ اه، في مكناس. او راك حدايا صاحبي، ما سولتيش فيا برا، واخا. وراه كنت عوال نجي عندك اصاحبي تما ولكن ما كتبش. كنتي تما كدمر، يعني ماشي شي واحد عندك اللعاقه في المغرب ولا شي حاجه؟ لا، في البلاد عندي المحل، وفاش تحولت نمشي نخدم عند الناس حيت جاتني واحد زعما ضروري خصني نتحول وما خص راك عارف البلاد ما تقدش تريح، فهمتي؟ وكنت كنخدم 11 ساعه، ديك الساعة 11 ساعة تقريبا 70 درهم. خدام 70 درهم النهار؟ اه، 70 درهم النهار وتحوفر ومعلم، وكان وشوف معلم وسد الدراري كنعلم فيهم في الماحل. عرفتي دابا كاع الكسالى اللي ما وصلوش لل bac وال sixième كيتفرجوا في ال live غيفرحوا، هذا هو النهار الكبير ديالو. ماشي كسول بنان، mais شوف، ما عرفتيش ربي شنو حاضر لك زعما. ولكن ما تفقدش الامان. ولكن خويا عبدو، واش كنتي كتظن شي نهار تجي لكندا؟ لا، انا كنت كنتفرج في واحد سميتو ميكانور، كنقول ودابا هذاك كي كيدير يعيش في داك الثلج وكذا، وانا ما كنتش عارف بلي راه غادي نجي. كنقول باز ليك كيحل la boîte في الثلج وكيحل، فهمتي؟ وقول لي دابا عاد غادي نمشي معاك الامور. so دابا بديتي كتخدم هكا في الميكانيك في مكناس وكتدمر ب 14%، يعني راه هذاك 14% ما فهمتش انا بنادم، وحرفه في يدك وداك الشيء كامل. كيفاش جات ديك الفرصة انك تدخل t'appliquer ولا تلاقيتي شي انسان ولا كيفاش، شنو اللي دابا شنو وقع؟ دابا باش دابا انت كتهضر باش زعما باش جيت لهنايا؟ تماما، نعم. دابا كاين واحد السيدة كتجيب كيقول لهم Journées Québec، هادو غتكون عارفهم هادو. ماشي كتصيفط ليهم ولا هو كيحطك قدامه هكا، كيشوف واش قاد انك كتمشي تخدم ولا ما قادش. ما كاينش هذاك الشيء ديال ال Zoom وداك الشيء. كيجيو حتى لتين غير كيدوزو لك، خصك انت تكون ناضي، فهمتي؟ واو، برافو عليك. يعني كيجيو كيشوفوك كيفاش كتحل ال matériel كذا؟ اه، كتهضر معاه كذا، كيعطيوك واحد ثلاثة د الورق كدوز فيهم على حسب ال domaine ديالك. ولكن كيقول لك نيت هو في ال départ كيقول لك راه ما غاديش تمشي تخدم ميكانيك ولا راه حيت داك الميكانيك اصلا هما محتاجين هما الخدامه، فهمتي؟ وهما هنا فاش كتجي كيفورميوك. هما بغاو غير يشوفوك انك راه كتعرف تتعامل مع ال pince. تعرف تهضر، تكون محترم، تحسينه كذا، العالم كلشي كيردوا ليه البال. اها، وفاش واش انت ما كنتيش عوال عليهم ولا مشيتي لعندهم ولا appliqué؟ انا ما كنت، انا نقول لك، انا نعطيك ب les détails كاع. كنت خدام في المحل ديالي في البلاد، هذا العام الفايت باش غدا عرفه، يعني قريب العيد، ياك؟ OK. جا الاخ ديالي قال لي راه كاينين شي وحدين في نواحي تنغير، سد المحل. قلت له اه، دابا عاد غنترزقوا الله كذا، سد المحل راه ما يمكنش. قال لي اصاحبي راه ما عرفتيش الخير فين كاين. قلت له ودي ما نمشيش، بقى معايا، راه ها انت غادي تضيع فرصه، راه فرصه. صافي ومشيت وجاب الله التيسير. صافي مشيتي لقيتيهم محلين شي طوموبيل جالسين كيلصقوا؟ لا، كاع ال pratique ما كديروش، ال pratique كيكون في الورقه، كتشرح داك الشيء زعما كيقول لك كيفاش كتفونكسيونا la boîte vitesse ولا كيفاش. المهم كيعطيو وما كي ما كي زعما ما كيصعبوش معاك، خص غير يكون عندك شوية ال niveau صافي، تكون دار. ماشي انت كتقول لهم انا كنخدم الميكانيك وانت ما عارف والو، زعما راه بحال عليهم. هاد l'agence هادي كتكون ما كتديش غير الميكانيك، حتى ال plombier، l'électricité، الحلاقه، ياك؟ شوف، حتى الطباخه كيجيبوهم. حتى الحلاقه. كاع. اه لا، الحلاقة لا، ما انا ما كان راه كنعانيو بزاف، الحلاقة راه كنعانيو. زعما قلت لك زعما ماشي زعما غير الميكانيك وداك الشيء، يعني حتى الناس اللي عندهم حرفه اخرى يعني مثلا. اييه، انا نقول لك l'électricité بحال هذوك اللي كيخدموا الاخر بحال ال plombier، المهم بزاف بزاف ديال les domaines، ماشي غير الميكانيك. تيبان لي ان. اغلب الشباب ولا الدراري اللي في المغرب مثلا عندهم ال plomberie ولا l'électricité ولا اي حاجة دوكا في يديهم، راه عندهم فرصة يمشيو لكندا بلا باك بلا والو، غير بلا ديبلوم. انا نقول لك واحد الحاجه، دابا هادو لحد الان باقي ما شافوش الدبلوم ديالي كاع. ما هضروش على الدبلوم ديالك. ما شافوش، ولكن كاين في ال CV. واو. حيت une fois كتبغي تدخل، حيت كيشدوا واحد l'hôtel هكا كيستقبلوا فيه الناس، كيقولوا لك شنو عندك انت في ذاك ال CV. وانا وانت واحد القضية غتكون عارفه. يا بارطاجيو خوتي هاد ال live لان معلومات مهمين بزاف. عافاكم صيفطوا لصحابكم هذاك الشيء، ديو الاجر مع عبدو. سير اخويا عبدو كمل، اسمح لي. قلت لك هما ماشي واحد القضية نقولها لك انت غتكون عارفه، باش غتدفعنا خصك ضروري يكون عندك CV canadien ولا لا؟ OK. انا ما عطيتهمش ال CV canadien. ويلي، حتى ال CV ما درتيش؟ قسما بالله، قلت لك المهم داك الشيء راه تيسر، اللهم لك الحمد، ولكن برضات الوالدين. شحال خدات الوقت من هذيك الوقيته اللي عمرتي الورقة ولا تلاقيتهم حتى جيتي؟ شحال عطاوك الفيزا؟ المهم ما بين باش حيت هما كيقولوا لك صافي غادي راه تقبلتي حتى نعيطوا لك، ما كيعطيوك والو. انا ديك الساعة كنت عاوتاني كنضرب باش نجي لفرنسا وكذا، وكنت شريت ال contrat وكذا، وصافي نسيت داك العالم ديال كندا حتى جاتني contrat باللي راه تقبلت وكذا. يعني ما بين شهر شهرين عاد قالوا لي راه تقبلتي، عاد قالوا لي شنو ال procédure اللي خصك، وهما كيقادوا لك كلشي، ماشي انت زعما، هما كيقولوا لك جيب لنا حسن السيره، جيب لنا هذه، ماشي انت ما كتدخلش كاع في ديك الامور ديال الاوراق. لا لا، برافو عليك. الطيارة انت اللي شريتيها؟ انا غير خلصتها فاش جيت، عطوني remboursé لي. ما خلصتي والو انت؟ والو، وقلت لك جيت ب 0 درهم. عرفتي الدراري اللي جايين معايا جايبين الدولار، انا ما جايب دولار واحد، ما جايبوش. والو؟ والو والو. وكيفاش كليتي في الاول وداك الشيء كامل؟ ها هو الكرا، كلشي موجود. ولا واش كان عندك la CNSS في المغرب؟ كاين اه. OK، يعني الناس يمشيو يسجلوا في la CNSS ضروري؟ اي، تسجل هذيك ضروري. اي او وليتي كندي مع راسك، شفت حتى الكلاكسون عندك ولا كندي، مابقاش مغرب. كلشي تبدل.